C'est un masque en tissu. Ah oui, mais oui. Oh, bonsoir. لاباس عليك؟ شخبارك كي دايره كلشي بخير؟ الحمد لله ربي يخليك يا وانتي. برزتك ديزولي ولكن ما غاديش بروبليم. نعرف نهضر احسن ما لا قلتي انت. انا غير قلت لهم بالنسبه لو ماسك باسكو دابا مابقيتش كاع كندير لو فيلتر وانا شوي تري كونطون دو لا كاليتي دو وجهي. انا بغيت غير نسطر على واحد القضيه. راه ما يمكنش خاصكم تداوموا واحد الشهر على ان برودوي. كنهضر على لي ماسك ولي كريم، ما كنهضرش على داك لو سيروم انستونطاني اللي كيمسح لي غيد. انا كنهضر على لي ماسك، راه خاص المداومه وحتى لي كريم اولا. بيان سور لا لا شتي ما اي حاجه واخا كاع حكم ولا خصو المداومه تبيض سنانك وما تحكيهمش ما تهلايش فيهم راه غير يعاودوا يخسروا. دونك اي حاجه راه خصها المداومه، الشعر خصو المداومه اي بيان حاجه. سور الا ما درتيش لي سوان ما تضحكيش عليا وحق الله حتى دي فوا كنديرو هكا ملي كنسالي لو ماسك كنبلاكي في شعري حيت اون بلوس اي سون جينيرو قلت لهم في هاد لو ساشي. عرفتي انا هاونيت حدايا يلا استعملته البارح واللي بقى الوغ الناس سولوني واش كيستعمل من الليل. انا نقول لك اش درت هادي 2 سيمين كنديرو بالليل وفي الصباح كنديرو وكنخليه ومن بعد كندير فيه الحبيبه ديالي. كندير الحبيبه ديالي كلش فيتا انا فوالا. هاهي نيت خصنا نديرو لو كلوب دو ناين تايليست. هذاكتي نو مي فرونشمون زعما ميزا بار لو فات لي انا كنبيعو انا براسي كانوا عندي دي غيد هادي شحال سي بوغ سا لي جي ديكوفير انا هاد لا غام كانوا عندي هنا كانوا عندي هنا كانوا عندي ولكن لي غيد لا ولكن لي غيد كديري لهم هذا. الوغ لي غيد اون فات كندير انا كلشي هادي شحال هادي شحال كنت بديت بهذا حيت ما كانش عندي لي زوطخ برودوي ومن بعد صيفطولنا الاخر اللي هو هذا بلاتي اون سكوند اللي هو هذا. دابا هذا هو ليكيفالون. دابا هذا هادشي اللي كاين هنا راه هو ولد خالته هو خو هذا. الوغ هذا كيعمر هذا كيليفت كيجبد الوجه بحال اللي وجهها هابط. كاين بزاف الناس اللي عندهم ان غولاشمون بلابو مثلا كتكون غليظه وضعفت. عندي بزاف ديال الكليونط بحال هكا كيكون كتكون غليظه وضعفت كيولي عندها ان غولاشمون والوجه بحال كيولي شويه داير بحال هكا كيخرج لنا هذا. دونك هذا نطاقي لاباج بلاش نطاقي لاباج خليك معايا. حيت اشاك فوا جون بارلي فو ميو. الوغ الكولاجين هذا انا اللي كيعجبني وعزيز عليا كنديرو بالليل 3 فوا باغ سيمين بالليل وفي الصباح ملي كنفيق كنعاود نابليكيه. واعر هذا الكولاجين امبيكابل فوالا كيتباع بزاف. هاد لي دو ماسك دايوغ كيتباعو فريمون بزاف. داكور نجي امباغلي لاباج ديالكم. فين كيتباع هو نتوما كنقول لها نتوما في الرباط مي فو ليفري بارتو في المغرب وفي زعما مع كوفيد اون في برينسيبالمون دو لا ليفريزون. واخا داكور. دونك هاد لو ماسك هذا سي دو كولاجين عافاك عطينا دي هيدروليزي. دونك سي دو كولاجين هيدروليزي هو كيشبه شويه الكولاجين ديالنا حنا دونك كيتسرط مزيان من لابو. بغيت غير نشرح لك واحد الحاجه دابا هما في هاد لي برودوي ديالنا بارابور لي زوطخ برودوي. لي زوطخ برودوي مثلا غير في لا بروميير بارتي ديال لابو. اما هاد لي برودوي ديالنا بحال لو سيرام بحال لو ماسك ليفتينغ اللي هو هذا فيهم ديك لا سبيكول مارين اللي كنت هضرت لك عليها ديك النهار اللي هي بحال لي باري اللي هي كتجبد الوجه في الكوراي دو مير. هادوك لي باري اون فيت كيدخلوا بحال لي باري في الداخل وكيدخلوا دوك لي بيبتيد سيراميد بحال دابا هذا فيه سيراميد وفيه لي زاسيد فيه لاسيد هيالورونيك كيدخل على لانتيريور غراس لهادوك لي الشوكات الصغار اللي كيكونوا في الكوراي. اما لا درتي مثلا ان اوتر برودوي كوسميتيك اللي كيتباع في لو مارشي ما كيكونش فيه ديك لا سبيكول كيجي غير في الاول ديال لو ديرم هذا لا كيدخل لداخل. علاش ملي كندير داك لو ماسك كنحس بداك بحال فوالا كتحسي بالبري دي فوا يمكن له كاع تجيك يتنفخ لك شي شويه ولا تجيك الحموريه هادي انا كيحمر ليا ديما شويه هنايا مي سبا غاف سي با اون الرجي هذيك سي جوست اون رياكسيون بحال لي باري كيدخلوا لداخل بحال درتي ميكرونيد وماشي مشكل بور لا بو سونسيبل ياك. لا ماشي مشكل. لا هذا لا الاخر حتى هذا اللي كيجبد ما كاينش مشكل مع لا بو سونسيبل. لا يا با بروبليم كاع اللي مثلا درت لها اون بتيت رياكسيون باسكو يمكن لها تكون اون رياكسيون حيت بحال اللي قلت لك راه لي باري بحال مشيتي مثلا درتي ميكرونيدلينغ سي نورمال. فوالا مي سوتو اي باري هما مغرب من البحر دونك باش كيدخل واحد شويه لا غد ليه راه نورمالمون صافي ما كيبقى والو.
ما طلع après 1 heure 2 heures ما كيبقاوش. واخا قالت لك جو سوي اون فرانس بوتون افوار ان كونسيي ديريكت، كيفاش يتواصلوا معاكم؟ معنا حنا نيت في انستغرام، vous pouvez nous contacter sur Instagram sur WhatsApp. هيا لا باج رانا ايبانغليتها لكم ناينتيل ماروك. واخا بالنسبه لهذا لو ماسك هذا نكتب سي سي بور لي زوم اي لي فام، ما كاين حتى شي مشكل. هادشي كله اللي عندنا سي بور لي زوم اي لي فام. داكور ماسك ليفتين كولاجين اي حاجه عندنا بور لي زوم اي لي فام. داكور دونك هاد لا كولاجين هادي اش قولي لنا دابا سيانتيفيكمون ملي كتبيعوا هاد لو برودوي هذا كتبيعوه على اساس ان لا بو الكولاجين كيعاود يعطي انيك لا بو ديال الناس. فازي ديمون دابا هو à partir de 30 ans ما كنبقاوش on fabrique plus beaucoup de collagène. C'est pour ça que 30 ans. Attends, donc des produits tu les conseilles pour les gens à partir de 30 ans ولا كاين اللي قبل؟ كاين عندي دي كليونط اللي عندهم 20 et quelques وديجا بداو لهم دي ريد. دونك انا جو ليغ كونساي هاد لي برودوي. لما مثلا كتكون وجهها يابس ناشف بزاف ولا عندها اون بو ديزيدراتي خصها ان ابور ديدراتاسيون والكولاجين il est juste excellent. دابا à partir de 30 ans ما كنبقاوش on fabrique plus beaucoup de collagène. à 40 ans كنكونسوميو الكولاجين اللي فينا. ما عندكش صحابك ديال لك غير درت 40 عام وخرج ليا لي غيد دان كو. هادي زعما كيكونوا بزاف. لو كولاجين كيكون مشى دونك كيبداو ناكلو في الكولاجين ديالنا اللي عندنا ديك ستوك ديال الكولاجين اللي عندنا كنبداو ناكلو منه. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نجيبو الكولاجين من الاكستيريور من الاكستيريور. دونك منو هاد علاش كيبيعوا لي كوريان هاد لو برودوي هاد لو ماسك و الى اكسيلون زعما لا فيريتي ماشي حيت انا كنبيعو مي فريمون. واخا لا بواط شحال كيجي فيها ملي كتبيعو؟ كيما سا سباس بور لا فونت كتصيفطوا لا بواط شحال فيها من ماسك؟ 5 شحال؟ 5 شحال كدير 320 درهم. ولكن الا خديتيها مع شي حاجه اخرى مثلا دو ماسك كنحيدو 50 درهم. دابا نقول مثلا لا بو ديالي فاتيغي ا بارتير دو 28 طون كاينين لي ريد وجي اي فاتيغي ودابا داخل الصيف وبغينا ان éclat pour le visage sans pour autant passer par la chirurgie esthétique parce que c'est encore tôt là peut-être c'est pas possible il y a pas les moyens. كنديروا هذا 2 fois par semaine وهذا نديروا 3 fois par semaine. اكزاكتومون. مثلا اثنين ثلاث الخميس الجمعه. الا كنتي عندك 28 طون مثلا ممكن ديري غير مره واحده في السيمانه. بارك عليك. هذا شحال؟ اون فوا بار سيمين. سي تو 28 طون اون فوا بار سيمين. بارك عليك. كتهضري على هذا ياك اللي كيجبد هذا كاين. واخا قولي لي دابا هذا اللي كيجبد غادي نحطوه في الوجه كيف ما حاطينه هنا اللور كيف مشارحين اللور وان فوا كتحيديه يفو فيغ واحد لو ماساج باش نطلع الوجه ياك. الوغ ابري 20 مينوت باش كتحيديه كدهنيه بحال هكا باش ما يخليلكش البيوضيه في وجهك حيت هو اذا يبس لك برا راه جربتو انايا فيه اللي كيخلي البيوضه. وي دونك هنا كديري بحال هكا ياك. هنا كديري بحال هكا هاد البلاصه كديري لها بحال هكا حتى هي بحال السيرام. حتى السيرام كديري نفس الفيلم. هاد لي زيكسبليكاسيون كاينين في الصفحه ديالك انت مشارحه للناس كيفاش يماسي وكيفاش يساعدوا. كاينين مي جو فون فيغ دوطخ. D'accord. Des certains clients qui m'appellent par exemple qui يقولوا لي فوالا هدى راه درت لو سيرام ما بانليش الريزولتا كندير معاهم ابل فيديو. عندي 100% اللي كيبان لهم الريزولتا. نقول لك 99% كيبان الريزولتا ايميديا. دابا انا هذا درتو جو سي كو كيبان لو ريزولتا ايميديا. واخا ما جي با بوزون ولكن حسيت بلا بو ديالي طالعه سي جينيال. وخليت بلاش نقول لك وخليت لو برودوي ودازت واحد 30 مينوت ما عرفتش حاجه بحال هكا ودرت لو ماكياج درت الفون دو تان بار دوسو لا بو ما تحبب ما تفرتت ما تحربلني غيان دو تو. جيتي تري ساتيسفيت دو هذا خطير بزاف. دونك الرجال الا كنتو خارجين مع شي تيتيز ولا عندك شي صواري اخويا ديرو جبد وجهك واحد شويه ما فيها والو. دهنو مزيان راه كيجيب المجهود لي غا شويه المجهود ما فيها باس. Donc les filles, انا sincèrement كنقول une fois par semaine c'est un minimum. On parle de minimum. دابا هذا فيه 5 ياك غادي نديرو 3 fois par semaine. بالنسبه لابو دهنيه ماشي مشكل. لا بالعكس حنا لي برودوي ديالنا ما فيهمش الزيت كاع. داكور دونك ما عندناش لابو ما غتزالك ما غتخنقني غيان دو تو. والو بالعكس او كونترير. حتى اللي عندها شي وحده لي بور اوفير هذا راه كيسد لي بور. هذا فيه بيراميد وفيه لاسيد هيالورونيك. هذا الناس اللي عندهم لي بور محلولين هذوك لي بور ديلاتي كيسد لي بور ديلاتي. اكزاكتومون حيت فيه بيراميد. سي جينيال. دونك دابا بالنسبه للكولاجين اللي لابو فاتيغي ناشفه بدات كتبان لك تيرن هذا يفو لو فير دو 2 à 3 fois par semaine. كتهزو كديروا لو ماسك من بعد كتلوحوه وغيبقى لكم لداخل قيمه واحد 2 معالق كبار كديروه في الثلاجه
ان جور ابخي ديروه وتسناو ثاني لو لوندومان وديروه. واخا دوك هذا كنشريوه ب 320 درهم فيه 5 ديال لي ماسك، وهذا الا بغيت ناخذ شحال فيه من ماسك ابوات 300 درهم فيه 4. شحال؟ 300 درهم فيه 4. وإلا شريتهم بجوج كنقصوا 50 درهم. مزيان، الله يعمر هضر، الله يخلف، شكرا جزيلا. الا مشيتي للمارشي كتلقاي بوغ ان ماسك عادي ما كيصلح لك حتى شي حاجه وهذا الثمن بيان سور بيان سور. لي ماسك واحد البنت قالت كيسكون لو جيت، وي ملي كتحيدي لو ماسك تو لو جيت، ولكن لداخل كتلقاي باقي البرودوي واحد جوج مع بعض البرودوي هنايا راه مغجغج. ها شوف جو سي با واش كيبان لكم عامر بلو برودوي. نوريك انا واحد عندي الا بغيتي وكنت غنستعملو اليوم. لا مشيت سكوند ممكن نستعملو معاكم ماشي مشكل. واخا راه قلتيني يلاه دخل دايره شويه المكياج. قولي لي هدى، بالنسبه للكونتور دي زو ما عندناش مشكل ندهنوا الكولاجين هنا؟ لا با دو بالعكس ما كاينش مشكل. باقي عامر ها هو ساكول عامر. وي كندير هو كندير في لي زيو سون بروبليم. قالت لك واحد السيده دو سيمين ا 550 درهم سي شير جو نتروف با. هو كله وعلى قد جيبو جو تروف با كو سي شير. جو نتروف با كو سي شير. ما فهمتش بغيتو تهلاو في وجهكم ب 100 درهم. لا كاليتي راه سا ان بري زعما on peut pas زعما احنا براسنا جايبينها من لا كوري دونك شارينو غالي. و pour les taches brunes qu'est-ce que tu peux me dire بالنسبه لهاد لي دو برودوي هادو؟ alors pour les taches brunes كاين هذا كي ان انتي ريد، هو بحال اللي قلت لك فيه ديك كيدير ان في بيلينغ غراس ديك لا سيروم العجيب. لو سيروم العجيب j'ai eu beaucoup de retours de personnes et ça leur a éclairci la peau. d'ailleurs j'avais partagé لا هذا اللي كيجبد اللي كنديروا الشرف واللي كنديروا السيدي كيجبد لابو. حيت هذاك فيه سبيكول مارين وهذيك لا سبيكول كدير بحال شكل البيلينغ دونك كتدخل لداخل. وعندي انا بوكو دو روتور. هو على باس ديال سي ان انتي ريد، ولكن لو روتور كو جي دي كليون سي كو سا اكليرتي الفيزاج بيض لهم الوجه بزاف. يعني عندها شي بيغمونطاسيون ولا هيبر بيغمونطاسيون راه بيض لها الوجه. سينو كاين هذه الكريم العجيبه اللي عندنا هذه اللي كنديرها طول الطون زوينه بزاف بزاف. Elle est géniale. هذه راه دو فوا الناس كيسولوا راه دو فوا باغ جور وملي غادي ديروا ماتان سوار بحال غادي ديروا اون كريم دو جور اون كريم دو نوي كديروها. انا الاخرى لا تقادت لي شي ماتان نشفتها ديروها ميم لي زيسيل اللي باغي يفتح لا كولور ولا اللي عنده شويه لي زيسيل فونسي ولا لي بورد مايو فونسي pardon vous pouvez l'utiliser sans problème. انا عجبتني فريمون عزيزه عليا بزاف. الناس ما شافوش بان هاد لا كريم هادي حتى هي اباز دو كولاجين. او فيت بوغ افوار اون بو مزيانه خاصها تكون شبعه كولاجين. اكزاكتومون. دونك ها نتوما هادي غنعاود نوريها لكم اونكور اون فوا. ندير لكم شويه ما تضيعونيش في الكريم ديالي عزيز عليا. ها هي شوفوا شحال ميها. هاد لي كريم ديال هاد لا كريم ديال ناين تيلز راه ما فيهاش الزيت. C'est des produits à base d'eau ماشي des produits اللي مدايرين بالزيت. جو بونس هنا كتبان لكم ميها. فوالا لو تروك اللي فات سي كو كتخلي شويه ديال البيوضه سي با غراف. انا كنجمو ماكي باغ دوسو كندير فوق منها ملي كينشف كتشوفي لا كريم كندير فوق منها لو فون دو تان ولا لا بيبي كريم اللي كندير ديال كلاران سي تري بيان. واخا هادي شحال كديرها ولا؟ هذه كدير 450 ولكن الا خديتيها مع شي حاجه اخرى كدير 400. دونك اللي باغي يتاكد من لي طاريف ديال اللي غادي ياخذ لي ماسك وبغى يزيد شي حاجه يدخلوا للناين تيلز ماروك انا ايبانغليتها وغادي تجاوبي الناس كاملين. البنات هذه السيت ويب راه فيه بوكو دو باك باك سامبا. ما كرهتش غير يحسوا جوغي ادوري يحسوا لا دوسور و كوم الكولاجين كتحسي به انه يبينيتر لا بو مزيان. واخا سؤال الجيري يا با انكور دو فول باش توصلوا لالجيري؟ دابا حنا اون ليفر بو بارتو ولكن لا ليفريزون ديالي لي شير. لا ليفريزون غاليه شويه وي. هذه لالجيري. واخا بالنسبه للناس اللي في الرباط لا ليفريزون اي غراتويت ولا لي بايون؟ نو غراتويت المغرب كامل غراتويت. كومون سا؟ on livre gratuitement. Vous livrez gratuitement les produits d'IA quoi? Oui, oui. En français, cherti. Voilà, gratuit. Oui, en français. Les prix, ils incluent la livraison. دابا إلا خديت هذا ب 320 ياك 320 درهم فيها 5 ديال لي ماسك، وهذا ب 300 درهم فيه
ربعة. 4 ديال لي ماسك. جو بو لي غادي افوار. نحيدو لك 50 درهم le total ou la livraison gratuite. D'accord. Encore une fois, اللي كيقول غالي, vous ne pouvez pas تهلاو في لابو ديالكم d'une manière زوينه. ما حطيتوش rien n'est gratuit dans cette vie. Hein. On est bien d'accord. Ok. السؤال الثاني pour les femmes enceintes. عارفه كهدى كاين شي مشكل ما كاينش مشكل؟ Alors pour les femmes enceintes normalement ما كاينش مشكل du tout. ولكن اللي عندها الشك تسول الطبيب ديالها. داكوغ. جينيرالمون الطباء كاع ما كيقراو كاع بوتيت خاش كيف لي برودوي كيقول لها نو من الاحسن نو نو فيت با. كيخافوا على لي رياكسيون اليرجيك باسكو في الحماله كتكون لا بو تري سونسيبل. Sinon سيروا ل www المهم كو شوازير كي ان سميتو ان سيت ويب ديال لاسوسياسيون ديال 1952. Elle existe depuis 1952 وراه كدير l'analyse de tous les produits cosmétiques donc كدير غير 19 كتبان comme mettre à tout le monde. واخا عافاك واحد السيده قالت لك je suis désolée j'ai acheté toute la gamme j'ai cherché la marque elle ne figure nulle part vos produits sont plus chers que les marques coréennes mondialement. Elle est sérieuse قالت لك elle n'existe nulle part. شنو جايبينها من حد كرت مثلا ولا جايبينها من 3 ولاد عريس ولا جايبينها مثلا من حد حراره؟ ودي منين جايه؟ هاي شوفي راك made in Korea راه باينه. قال لك هذا البرودوي واش فيه سيليكون؟ لا ما فيهش سيليكون. داكور. الوغ ميرسي الله يخليك فاتحه. سي برودوي ما فيهش سيليكون. فوالا راه كلشي مكتوب كلشي واضح. Et bien sûr, عندكم les autorisations. Bien sûr, ça certifié ISO 22716, دايزين من la DMP, circuit du ministère de la santé كنجيبوه en avion même pas en bateau. Donc من اليوزين نيشان عندنا حنايا en 2 jours تكون عندنا. دونك ما زعما ما عندهم منين يشدونا. داكور. واحد الحاجه اخرى اكسكوز مو الناس اللي عندهم لي بروبليم داكني واش يقدروا يعاونوا بهذا الشيء سون بروبليم؟ بيان سور انا منهم. انا جي نبو اكنيك انا هضره جوج كيخرج لي لاكني وبهاد لي برودوي ما كيخرجليش. هذا ما فيه لا بارابين لا سيليكون اوني داكور. rien du tout. داكور ni parabènes داكور. دونك واللي عنده لا غوزاس الورديه جو سي au contraire مزيان هما هاد لي برودوي. D'accord, très très bien, ok. Tu sais quoi, Inch'Allah, la prochaine fois, si on peut prendre un modèle avec un visage vraiment fait de mashakil, comme ça, il faut en direct ce qui se passe parce que parce qu'il faut je ne peux pas parler d'un sujet ou d'un produit ما مقتنعش به 2000% ما نكونش كنديرو كل نهار. يستحيل. بالعكس je risque de perdre grand. كاين انت وما كايناش هادشي اللي كنقولو دابا غنقولو غدا. je vais pas risquer ma crédibilité ou la confiance الناس دايرين فيا pour des produits اللي ce n'est pas ma marque ماشي ديالي دونك je suis مايا. داكور. واخا الناس اللي في الرباطيلات كوموندا في نفس النهار كيوصلهم. وي نفس النهار. واخا بوغ لي سيرم كيسكو تو بو نو كونسيي هاد لي برودوي هادو باغ اكزومبل هاد الكولاجين نقدر ندهنو تحت عينيا سون بروبليم. sans problème. Chez Maya par exemple pour les cernes انا je dors pas très bien donc يجوني les cernes de temps en temps وشفتي هنا هاد لا بارتي عندي واحد شويه ديال لي ريد. هادي شحال ما درت السيروم صافي او موان واحد اللي كنديرو مره في الشهر. Et je peux le mettre même maintenant pour vous montrer que c'est efficace. Vas-y. Je vais voir chez عندي شي واحد هو وكندير انا نديرو فوق الماكياج شتي راه يلاه داخله نديرو فوق الماكياج وكنديرو بحال هكا. واحد السيده قالت لك على هاد لا كريم فيها السيليكون. انا كنقرا ما عرفتش السيده عندها شي مشكل. الو ميري alors et la crème Nantel éclaircissante contient effectivement du silicone, je l'ai lu dans la liste d'ingrédients, je suis en train de lire. Il n'y a pas de silicone. Allô, il n'y a pas de silicone. عارفك صوري لي فين قريتي السيليكون صيفطها ليا en privé.
هاد السيدة il veut absolument que تكون سيليكون في هاد البرودوي on n'a pas. كنعاود نقرا باسكو باغا نتأكد. لا ما كاينش سيليكون. هي قرات الصوديوم يمكن لا نبان لها. قالت قرات ديمونتيكون. لا هي با سيليكون. ديمونتيكون هي سيليكون بلاتي حنا خاسرين حنا جالسين ناشطين مجمعين. واش هادشي كيستعمل فوق المكياج قبل المكياج. En plus من غير ان يكون فيه ولا ما فيهش في اي حاجه يفو فواغ لو بورسونتاج اللي كاين. شفتي هضرنا على ديال لو سيرام كان فيه واحد سميتو لو برودوي وكانوا قال لك وي il est dangereux non il est dangereux si tu l'utilises en grande quantité. اما si tu l'utilises en petite quantité là il y a pas de danger. Aussi on parle de c'est un genre de silicone démonticone. باش نقولش كاين démonticone هنا. Démonticone. C'est un dérivé du silicone, mais c'est pas le silicone. Là, c'est nommé aussi silicone qui est européenne. Aucune restriction européenne. واش بغيتو؟ راهي سون سيرتيفي ISO 22713 زعما دازو من الدي ام بي المينيستير دو لا سونتي دونك هادشي. المهم حنا خاصهم يقول لك سميتو المهم خاص تكون شي حاجه سكيفني اون كون فورم دو سيليكون. دو توتي مانيير بلا زعما الانسان ما مقتنعش من لي برودوي راه ما خصوش يشريه ما تضيعوش فلوسكم. بيان سور باسكو دو فاسون هاد لي برودوي ديالنا راه يفو بيان لي ميتر باش يعطيوك ان ريزولتا سوا لو سيرام ولا هذا يفو لي زابليكي كوريكتومون. دو توتي مانيير ما كاينش شي برودوي غديريه في وجهك وما غاديش نقدر نجبد لك فيه شي حاجه. مي اتونسيون بوتيتر كو هكا راه سا بو اتر نوسيف ميم دون لي برودوي ناتوريل. نقدر نقول لكم اتونسيون لو سولي اتونسيون الا درتيه بزاف اتونسيون يقدر لك حساسيه ديما كاينه شي حاجه. بريف ولكن لو بوتوكس كنظن داكشي راه يقدر يكون يدير لك شي مشكل. ولكن ياكل لي فريز وعنده الحساسيه ديال لي فريز لي كروز كيديروا الحساسيه دونك فو با عاوتاني. Comme on lit trop souvent. أنا كنقرا دابا فهاد لو برودوي ديال ديمونتيكون زعما سي با ميشون. Ok, donc tu as appliqué avec le sérum sur le côté هذا ياك et puis تخدم dans ce sens là qui sont toujours vers le haut comme ça. كتقربي من لا ليفر وكتحلي وهنايا هاد لا بارتي هادي كتخدميها بحال toujours vers الجنب بحال كتحلي. il faut toujours ouvrir la ride vers le haut. فوالا وبالزربه. فوالا توجور بالزربه. انا ملي كنديروا قربوا لا ولوكو هاد لو سيروم حتى هو لوكو مزيان. بيان سور راه كاين واحد لي فيديو في لاباج فين كيدار في لوكو. قالت لك واحد السيده واش نستعملوه بالنهار ماشي مشكل. ما كاين حتى مشكل استعمليه بالنهار ما اوكان بروبليم. شو هاد الحرام شي واحد دير لاباج ديالي مايا دبيش اوفيسيال وديرها OFFCIEL. بلاتي عارفه كنسكريني باش ندير سينيالي وعافاكم هاد لاباج هادي الله يرضي عليكم. فوالا مايا دبيش اوفيسيال OFFCIEL يفو اوفيسيال دار لا اوفيسيال ماشي اوفيسيال اوفيسيال ودير لا ميم فوتو بحالي ولاد الحرام. ودابا تجي تهضري معايا يسحب لك غير Ok, donc Houda, je te remercie beaucoup. En fait, ça c'est le coup de cœur d'Eli Anaya, d'accord. Hada, je l'ai utilisé quelques fois pour avoir avec l'effet de la peau complètement très intéressant, très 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 intéressant. Mais il est trop bien là-bas. Hein? Je l'adore, Hada. Je l'adore. Magnifique, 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 magnifique. واش غنقول لكم دوك pour avoir plus d'informations اتصلوا بنا. j'ai épinglé la page. فيتفو بال الصيف داخل الدراري عافاكم تهلاو في لابو ديالكم. حنا كنديروا المجهودات ديروا حتى نتوما المجهودات الله يرضي عليكم ماشي حيتاش tu es un homme que ما غاديش تستعمل des produits pour avoir une peau زوينه. اللي يا ربي تسمح لي البنات كدوك 1200 درهم باغ موا سي فو. الله يكون في العوان ولكن اش غنقول لك كل وجهدو
كله لي مويان ديالو اللي ما يقدرش ما تقدرش مي سي كوم سا لي بون برودوي سا كوت شير راه البوتوكس ملي كتجي تصوبي غير جبهتك راه 2500 درهم واش فهمتي زعما على الاقل هذا الطبيب اللي كيدير ان تري تري بون بري وعندك غير واحد 3 ديال لي غيد سي سا كوت 2500 درهم jusqu'à 3500 درهم دونك j'espère que البنات يخدموا ويكون عندهم les moyens un salaire pour pouvoir s'offrir les bons produits et être toujours عاجبها راسها مقتنعة بالابو ديالها ياك هدى وي باردون كنت كنقرا لي كومونتير كنتي ساهية كتقراي قالك لو برودوي ني با ريكونو دون المارشي tu parles de quel marché في المغرب بيان سور ما كيعرفوش في المغرب ما فهمتش زعما وهدى هضري لا il est reconnu il est pas reconnu sur le marché parce que جديد au Maroc mais sinon il est reconnu à l'étranger il est vendu en France aussi راه كيدوز في M6 بوتيك M6 W9 كيساليو معايا لو برودوي ني با ريكونو اختي ما عمرك ما صبحتي في M6 في الصباح هما اللي ما كيعرفوش ما هو راه معروف la pub pour un produit اسمع قالك مايا vraiment déçu de voir de vous voir bon voir ما كتكتبش ب E déjà سيري تعلمي تكتبي اختي فاتحه faire de la pub pour un produit qui n'a aucune base scientifique سير اختي الام 6 بوتيك دابا كون شافوه في ام 6 بوتيك و دبليو 9 واو غادي يعجبهم يبداو تصابقوا باغيين يشريوه quand il est accessible dans un live هنا في المغرب بيا انا اللي كيعرفوني كيلكو بيرسون وبك انت اللي انت كتجيبي لو برودوي ملي كيولي اكسيسيبل كيدفروا عليه كل كيكون اكسيسيبل او لا لا كل كيهتهتوا به واو ولكن كاين في فرنسا ما كاينش في المغرب يا دي جون مايا كاينه واحد السيده سميتها اسماء البقالي قالت لك جي ديجا اشتي دي كونتي اون فان دونك مايا بوفي دابا نديرو لايف معاها طلع دير البرودوي تو سويت اون بليس دابا هدى اللي خدا هاد لو سيروم وقال لك ما عرفاش شي حاجه كدير معاكم ابل فيديو اون ديريكت وكتوريكم كيفاش تخدموه وكيبان الريزلت الا بغات تطلع دابا مصايفه زعما ديفون تو الموند كلشي يشوف تفضلي اسماء سي فولي سي الفو مرحبا بها عندي لي تاش بغون لا كريم اكليرسيسونس ايتي افيكاس بور موا الي افيكاس داوميها واحد 3 سيمين وغادي تشوفي راه ما يمكنش لكم ديروا الحاجه 2 سيمانات ونهار ديروها ونهار ما ديروهاش ويومين تنسايها وما ديريش ليكرون توتال وتخرجي للشمس وتقولي لي حقا لا كريم ما دارت ليا والو واكور ما ثاني الواحد ما يكونش باسل او لا سي سور لا توت فاصون ليكرون توتال اللي امبورطون زعما الواحد يديرو دابا ما تخرجوش بلا ايكرون توتال الشمس في المغرب عندنا حاره ما تخرجوش بلا ليكرون توتال داكوغ بون كاين شي برودوي ديال ودوين على هادشي جي اشتي توت ها هي ديك البقالي عاد قريتها وي الا بغات تطلع دابا اللايف نصايبو ديفون تو الموند يبان لها الريزولتا كومبيان اريت دو فير هذا كيتب دكتور معاد 120 وباين انت ما طبيب ما والو داير ديك التفاحه باش كتضحك على الدريات وكتسطالي الدريات باش كتطمعهم كومبيان اريت دو ما فهمتش كومبيان اريت دو فير لا بوب بور دي برودوي كونسيري شوف الطبيب انت ما حشمتيش الدكتور فاش في الحراميات ولا في التكلوخ ولا فاش انت هو برودوي كونسيريجين في لا سوسيتي دير على راسك مسمي على راسك طبيب انت ما طبيب ما والو مون ديو ان توكا هدى جو تو ريميرسي غنخليو الناس يدخلوا عندك بعدا اون بريفي يسولوك الا بغيتي خاصك شي واحد باغي يعرف شي حاجه جو في بلان دو بيزو اي ميرسي ميرسي بور الشرح كامل ميرسي ا توا صافي باي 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 au revoir